فايت فايت فايت. اهلا وسهلا. الله يسلمك. هلا انا ركبت لك الميكرو، جاي الاستاذ 5 دقائق بيكون عندك. خير، شو في كاميرات؟ شو عندك تمثيل؟ جاي اشم هوا هون. طز بالهوا، هوا قال. هول شو، هول شو الكاميرات؟ ايه كاميرات، شو ما عاجبينك الكاميرات يعني؟ ايه؟ مو عاجبينك يعني؟ طز بالتصوير ما فلان. وليش هيك رافع مناخيرك يا؟ نعم؟ عم تحكينا من راس مناخيرك، شو بك يعني؟ لك طز بهيدا النهار، من اوله ما حابة انا. ما من اول ما شفتك ما ارتحت لك اساسا. هيدا النهار مع اني حابة من اول. ماني حابك كلك على بعضك. طز اللي بحبني في كلها. شو بك يا زلمة؟ اضرب علينا هاي عليك كلها. شو بالله لا كثير. لحظة، وقف وقف، انا عم بحكي معك صاحب المقابلة يا عيب الشو. تفضل ارتاح، انا بحله. قلنا له طز على الكاميرات وطز على التصوير، زعل. شو الاسم الكريم؟ ذكرني. ابو ايمن. ابو ايمن. مو فايت يا فايت يا فايت يا زلمة، شو بدي اياك تروق شوي، خذ نفس. حلقتنا اليوم تحكي عن سيران، في 6 طعمات من سيران. اهلا وسهلا فيكم، اليوم عم ندوق سيران ابو ايمن. اليوم رح بدق لنا سيران ابو ايمن. فيك تدق لنا سيران؟ لك خرا لك خرا. دوقها واعطينا. ليش ضل لي نفس اذوقها من وراء الجرثومه؟ انا ضل لي نفس. برجع بحكيكم، برجع بحكيكم. استاذ فيني اعذبك، نحن عنا مقابله. طز بالمقابلات حبيبي، راسي مش معي. يا اهلا وسهلا فيك، مين رح يدق لنا اياها؟ ابو ايمن. هالتأس وهالنهار وهال عن جد طز على هالنهار. شو رايك لك بسيران؟ خرا، انت مبين ما تذوق انت. شو بك يا خي؟ شو في خي؟ شو بك؟ ما عيب عليك؟ يا ابو ايمن شو بدنا بالزلمه؟ شو بدنا بالزلمه؟ مع الزلمة ياكل خي ياكل هوا يا زلمة، شو بك؟ شو بدنا فيه؟ لا تخليني اقوم اكسره انا. لا خلينا طول على بالك. رجاء. رجاء انا مبين واحد زعران حقه فرنك. يا استاذ. ليش عم انا جبت سيرتك خيي؟ لا عم جبت جايب سيرتي. سيرتي ماكل هوا انت، كل ما عم نادي باسمي عم تضرط ولك. شو لك ما انت؟ خبر من وجهي يا زلمة. يه وجهي. استاذ عمول معروف بالامليه، اعطينا دقيقة بنطلع هوا ونحن من غادي. طز على الهوا. وطز منك كمان. وطز منك طز كمان. من شخصيتك وانيك. لا يا اخي بدك تروق ولا وينيتك هنيك؟ عن بعد عني، بعد بعد بعد. تقعد شو بده يعمل؟ يا استاذ شو بدي اعمل؟ ما بدك تعمل شيء. شو بدي اعمل؟ ابو ايمن شو بك يا صاحبي؟ شوفوا ما تشوفوا عنا مقابله. ما بيخجل على حاله. يا ابو يا ابو ايمن بعد عني يا ابو ايمن. لحظة يا ابو ايمن. انا خلص.